السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم مع فيديو جديد. عربية شيري تيجو 3 عربية من أكتر العربيات الناجحة في السوق المصري، منتشرة بكثرة. لأن حضرتك بصيت حواليك كده هتلاقيها موجودة هنا وموجودة هنا. عربية محققة مبيعات كويسة جدا، وكمان عربية اعتمادية، وعربية برضو محققة موثوقية كويسة جدا في السوق المصري. توكيل غبور اللي هو الوكيل الحصري لعلامة شيري في مصر قرر إن هو يوقف إنتاج العربية دي ويستبدلها بعربية تانية. العربية التانية اللي هي إيه؟ اللي هي شيري تيجو 4 برو. طيب إحنا الأول هنقارن لكم بس من العربيتين بطريقه سريعه، وفي نفس الوقت بعد كده هنعلق على الخبر. اول عربيه اللي هي شيري تيجو 3. العربيه دي كنا عاملينها قبل كده عنها فيديوهين، واحد في تقييم مزايا وعيوب لموديل 2020، والتاني في ريفيو كامل عن العربيه لموديل 2024. تقدروا برضو حضراتكم تتفرجوا على الفيديوهين لو عايزين بقى تعرفوا تفاصيل اكتر عن العربيه، عشان احنا هنا هنقول امكانياتها في السريع. تيجو 3 عربيه اس يو في، تنزل بموتور ال 1600 سي سي 125 حصان، متوصل بفتيس سي في تي، واستهلاك البنزين بيكون 6 لتر ونص كل 100 كيلو. اما بالنسبه لابعاد العربيه، العربيه بتيجي بطول 4 متر 41 سم، وطول قاعه العجلات 2 متر 51 سم، والخروج الارضي 19 سم، مع جنوط رياضيه مقاس 17 بوصه. بالنسبه للتجهيزات الخارجيه، فيها براءات كهرباء، جهاز خلفي فاميه، فتحه سقف، حساسات ركن خلفيه، كاميرا خلفيه، سبويلر خلفي مدمج. مساحه الشنطه بتاعتها بتكون 550 لتر. بالنسبه للتجهيزات الداخليه، فمعظم ماتريال العربيه من جوه بلاستيك، وفرش العربيه بيكون ميكس بين القماش والجلد. مساحات كويسه، العربيه عائليه. بالنسبه لمقصوره السائق، بيجي فيها شاشه 7 بوصه بلت ان، وبيجي فيها شاشه عدادات وطاره مالتي. عوامل الامان 2 ايرباج، وانظمه الفرامل المتعدده الاي بي اس والاي بي دي، وبيكون فيها حساسات ركن خلفيه ومثبت سرعه. لو انتقلنا لتيجو 4 برو، هنلاقي عربيه كروس اوفر ساب كومباكت، بتنزل بالموتور ال 1500 سي سي تربو 145 حصان، توصل بفتيس سي في تي. يعني بالنسبه لمنظومه القوه، فالقوه في تيجو 4 برو تعتبر اعلى من القوه بتاعه تيجو 3. وانتقلنا للتجهيزات الخارجيه، فهنلاقي العربيه فيها منظومه اناره ال اي دي، فيها مرايات ضم واغلاق، فيها بصمه في الابواب، فتحه سقف، حاسه ركن خلفيه، كاميرا خلفيه. يعني برضو تجهيزاتها اعلى من تيجو 3. لو انتقلنا جوه العربيه، هنلاقي الفرش بيجي جلد، مساحات كويسه. بالنسبه لمقصوره السائق، فيها شاشه وسائط 10 و3 بوصه، شاشه عدادات 7 بوصه، وطاره مالتي. يعني برضو التجهيزات الداخليه اعلى من تيجو 3. اما بالنسبه لعوامل الامان والسلامه، ففيها 4 ايرباج، واي بي اس، واي بي دي، واي اس بي، كاميرا خلفيه، حساسات ركن خلفيه، وفيها ستارت وستوب انجن. يعني عوامل الامان والسلامه فيها اكتر من عوامل الامان والسلامه في تيجو 3. بعد ما استعرضنا مواصفات العربيتين في السريع، حابين بقى نعلق على الخبر نفسه، وهو ان توكيل غبور هيوقف انتاج شيري تيجو 3 وهيستبدلها بقى بتجميع تيجو 4 برو. اول نقطه، رينج السعر. هل تيجو 4 برو هتنزل بنفس الرينج السعر بتاع تيجو 3؟ تيجو 3 كانت بتنزل في السوق المصري 2020 كانت عامله 240,000، وبعد كده بقى مع زياده الاسعار اخر سعر ليها في 2024 كانت عامله 955,000. بعد كده مع انخفاض الاسعار سعرها وصل لحد 700 وحاجه، وكانت بتتباع برضه في المعارض باوفر برايس، يعني كانت ممكن توصل 800 وحاجه. فهل بقى تيجو 4 برو هتنزل بسعر مقارب ليها، ولا هتنزل بسعر فوق المليون؟ لان لو تيجو 4 برو نزلت بسعر فوق المليون، فهي كده بقى هتلاقي منافسه شرسه جدا من اقرب عربيتين ليها في السوق، وهم جيلي جي اكس 3 برو، وكمان جاك جي اس 2. كنا برضه عملنا قبل كده ريفيو عن كل عربيه، تقدروا برضه تتفرجوا عليهم لو حابين تقارنوا بين الثلاث موديلات. لكن هنا بقى لو التيجو 4 برو نزل بسعر اعلى من مليون جنيه، يبقى هي هتخسر في المنافسه في رينج السعر، لان الجيلي جي اكس 3 برو الرينج بتاعها مليون ايوه، بس العربيه كلها هتكون انتاج وتجميع من بره. لكن التيجو 4 برو هتتجمع هنا في مصر. وفي نفس الوقت الجاك جي اس 2 الرينج السعر بتاعها اقل من مليون جنيه، فهي كده بالنسبه لها هتبقى في رينج سعر واحده فيهم، بس تقفيلها اقل، وهتبقى في رينج سعر اعلى من الثانيه، وبرضه هتبقى اقل منها في التقفيل. تاني نقطه، نقطه الامكانيات. هل بقى التوكيل هينزلها بنفس الامكانيات اللي شرحناها لحضراتكم؟ كلنا عارفين ان العربيات بره امكانياتها اعلى من هنا بكتير، عربيات كتيره جدا بتستورد من بره بامكانيات تنزل هنا بقى ينزل فيها امكانيات تانية، خصوصا بالنسبه لعوامل الامان والسلامه. عربيات كتير جدا بتبقى فيها بره 4 ايرباج، تيجي هنا تبقى 2 ايرباج. مش عارفين بقى الاثنين ايرباج الباقيين دول مصيرهم ايه. النقطه اللي بعد كده نقطه التقفيل. لازم حضراتكم تعرفوا ان في براندات تانية غير البراندات الاقتصاديه بيتم تقفيلها هنا في مصر، زي بي ام ليها برضو طرازات بتتقفل هنا في مصر، كمان تويوتا في منها تويوتا فورتشنر بتتقفل هنا في مصر. لكن يا جماعه شتان الفارق بين التقفيل بتاع البراندات دي وبتاع التقفيل بتاع البراندات الاقتصاديه. يعني هنا برضو في تقفيل نيسان صاني موجود، نيسان سنترا دول برضو بيتقفلوا في مصر، لكن التقفيل ده اقل ما يقال عليه ان هو سيء. لو هنقارنه بقى بالتقفيل بتاع البي ام وبتاع التويوتا، فامتى بقى بالنسبه لنا هنشوف تقفيل مصري محترم للبراندات الاقتصاديه؟ النقطة الأخيرة اللي حابين نتناقش فيها هي نقطة السياسة دي أصلا موجودة ليه؟ يعني ليه الوكلاء يجيبوا عربيات في الأول تبقى تقفيلها تقفيل من بره، وبعد كده مثلا تمشي في السوق سنة ولا سنتين، وبعد كده تقفل هنا في مصر، فحضرتك تاخد كمستهلك إمكانيات أقل، تقفيل أقل؟ ليه ده كله بقى بيحصل؟
زائد كمان ليه رينج السعر بيكون زي اللي بره بالظبط، ويمكن ساعات كمان اكبر منه. لازم حضرتك تعرف ان العربيات اللي بتيجي متقفله من بره بالكامل غير العربيات اللي بتقفل هنا. يعني التوكيل لما يجيب عربيه من بره مش متقفله بالكامل من بره ويبدا ان هو يقفلها هنا، يبقى الجمارك بتاعتها اقل. فازاي بقى هو يجيبها ويدفع جمارك ليها اقل وفي نفس الوقت يطرحها بسعر قريب جدا من العربيات اللي بتقفل كلها او اللي بتكون جايه كلها من بره متقفله؟ زائد كمان ان فرق الامكانيات ده لازم يكون برضو بيقابله فرق سعر. وفي نفس الوقت ليه انت كوكيل تجيب عربيه لسه اساسا مش عامله مبيعات في السوق او مش عامله سمعه في السوق، تنزلها توقف بقى انتاج عربيه تانية عامله صيت في السوق؟ مع العلم يا جماعه ان معظم العربيات دي كلها اساسا انتاجها توقف بره، بس بره الشركات الام بره او بره في الاماكن اللي هي مثلا زي السعوديه زي الامارات زي الدول دي كلها يعتبر بيحترموا شويه عقليه المستهلك، ان هو العربيات ما بتقعدش مثلا كبراندات كتير قوي في السوق بالنسبه لبراند معين، الا بقى البراندات اللي هي معروفه. يعني مثلا تيجو 3 دي بقى لها كتير جدا واقفه في انتاجها بره قبل حتى ما التوكيل يفكر ان هو يوقف انتاجها هنا. فليه بقى التوكيلات هنا ما بتفكرش بعقليه بره انها تجدد، تنزل عربيات جديده، تنزل عربيات مثلا فيها امكانيات تانية؟ فليه مثلا حضرتك ما بتطورش في العربيه، ما بتزودش حاجه فيها؟ ليه مثلا موديل 2020 يبقى هو موديل 2024؟ ليه مثلا حضرتك ما يكونش العربيه فيها 2 ايرباج فتزود 2 ايرباج كمان في موديل بعد كده، بحيث ان اللي يجي يشتري يعرف يقارن ويعرف ان هو ينقي، انا عندي موديل 2020 فيه 2 ايرباج، لا موديل 2023 فيه 4 ايرباج، لا 2024. وفي نفس الوقت ساعتها لما ادفع فرق سعر عن 2020 ابقى بدفع وانا راضي. عامة هو مش هجوم مننا على قد ما هو انتقاد لمصلحة المستهلك ومصلحة كمان البائع. في النهاية لو عجبك الفيديو ادعمنا بلايك وشير ودوس سبسكرايب لو بتتفرج علينا لأول مرة، ونقابلكم إن شاء الله مع فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.